الحرب سابت وجع، سابت ندبات. الحرب سببت فيني وجع كبير شديد. وريها الصورة. أنا سارة البطار من غزة. أنا ريم، سودانية، عمري 20 سنة. نزحت تقريبا 3 مرات أو 4 مرات في قلب غزة. نزحنا مرتين، اللي هي مرة داخل الخرطوم والمرة الثانية كان من الخرطوم لمصر. الخوف طول الوقت إنه اللي وراه عليكي، إنه القذيفة الثانية فيكي. طب السقف هذا لو وقع الحزام حيقع عليكي من أي جهة. طيب الحيطة هذه حتميل كيف؟ الرصاص بقى بيجي جوا البيت، الطائرات بتجي فوق البيت، العادي يعني بتقع دانا قريب منك، أو عادي يعني ممكن بيت الجيران. يعني كان وصل لأنه خلاص إحنا بقينا وسط الحرب. طول الوقت تشاهدي بالطريق. إذا ما استهدفتك طيارة ممكن البوارج. إحنا كنا طالعين من هناك وماشيين ناحية وسط الحرب، فكنا كل ما نمشي شوية لقدام كان بنشوف دبابات الجيش محروقة. كنا بنشوف الجثث تبع الدعم السريع كتير شديد في الشارع. أنا ما بقدر أعاين ليها خالص، كنت أنا ماشية مغمضة عيوني. في 4 5 أيام أنت ممكن تشرب كوباية موية واحدة. الموية كانت يعني من عدم شديد. كيف بدك تدبري مية؟ فيش كهرباء، فيش بنزين، فيش موتورات تطلع مية. احنا لما شفنا أول مرة أرغفة خبز وهيك، يعني بعد تقريبا شهرين حرمان، فكان الموضوع كتير يعني يا الله خبز مش معقول. تحسي انك لا انت انانيه، ليش بدك تطلعي وتسيبي فيه؟ زوجي كان طبعا واخواتي لسه في غزه واهله هيك. طب يعني انت بس بدك تنجي وهم. أنا طالعة وأنا ناقصة، أهلي وراي، أخوي، آم، أصحابي. أنت في كل ثانية حاسس بشعور الفقد. أنت فاقد أهلك، فاقد بيتك، فاقد أصحابك. حبيبي بابا يعني طلع بعد الهدنه، شكله رايح يجيب ميه او يشوف اكل، واستهدفوه على باب الدار بصاروخ. حتى بحكي لابويا، بحكي لاخويا انه كيف شكله، قال لي خلص اتذكري بالصوره الحلوه عنه. هذا الفقد كان كبير. أول ما دخلنا أسوان، فكان بالليل ويعني في يعني مصر بتكون منورة شديد، فكان يعني شعور حلو جدا. يا الله يا أخي، أنا طولت ما شفت كهرباء، طولت ما شفت نور. الضواي، في ضواي، في كهرباء، يعني احنا ما شفناش طبعا الكهرباء من 7 شهور. انا حاسة انه جرح واحد، واي بشاعة في الحياة ما بتعادل بشاعة الحرب. احنا طلعنا مجبورين، ما في حد بيكون نفسه يخلي بيته خالص. ف يعني الحزن واحد والجرح واحد، وإن اختلفت الأماكن.